السلام عليكم. تورم في الأنسجة الناتج عن تراكم السوائل الغنية بالبروتين واللي عادة بيتم تصريفها من الجهاز الليمفاوي. هكلمك النهارده إن شاء الله عن الأعراض والأسباب والمضاعفات اللي أنا ممكن أشوفها وإيه سبل العلاج وأفضل تمارين تعملها لتقليل الوزمة الليمفاوية أو الليمفديما أو الشكل اللي أنا عمال أجيب لك صور ليه. معاك دكتور أحمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو أنت أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. إضافة ان في قناه كوره لتحليل المباريات تقدر تتابعني هناك ان شاء الله، في فلوجات وفي شغل عالي هناك تقدر تتابعني، وفي اكونت الانستجرام تقدر تتابعني. هحاول ارد عليك لان الاسئله كتيره جدا ومش بقدر ارد بشكل كافي على كل الناس، فاتمنى الناس ما تزعلش مني. شوف الانترو وتعال بقى نتكلم عن كل حاجه تخص الليمفديما او الوذمه الليمفاويه. مبدئيا بالنسبه للاعراض بنلاقي تورم في جزء من الذراعين والساقين والاصابع، سواء اصابع الايد او اصابع القدمين، اضافه الى شعور بالتقل في الجزء المصاب وتقليل النطاق الحركي بتاع المفصل نفسه. فلو الدراع فيه مشكله الرينج اوف موشن او نطاق حركه الكوع ذات نفسه بتكون اقل من الطبيعي، اضافه الى عدوى متكرره وتصلب في الجلد وتنفخه. طبعا الاعراض اول ما بتظهر بشكل مقلق وكبير بتتوجه طبعا لدكتور الغدد الليمفاويه او دكتور اوعيه دمويه، هو اللي يشخصك، هو اللي يشوف عندك المشكله دي ايه من الاساس. انا بديك كجنرال هينتس او معلومات عامه، اضافه الى تمارين معينه هتفيدك كهوم بروجرام، لا تغنيك طبعا عن الذهاب لدكتور او معرفه مشكلتك. طيب دي الاعراض، ايه هي الاسباب؟ مبدئيا لازم تعرف ان الجهاز الليمفاوي عباره عن شبكه من الاوعيه الدمويه، دورها بتنقل او بتصرف السوائل اللي غنيه بالبروتين عن طريق تقلصات العضلات. فالعضله لما تنقبض لوحدها ده بيسمح ان الغدد الليمفاويه او الجهاز الليمفاوي ينقل السوائل دي. احيانا بيحصل لبعض الاسباب هي اللي بتمنع مرور السوائل او ان السوائل تترسب في مكان معين. فمثلا لا قدر الله السرطان، احيانا الاورام السرطانيه لو موجوده الورم عمال يزيد، فالورم بيقفل على المجرى ده وبالتالي يسده وبالتالي يعمل ترسب للسوائل المحمله بالبروتين او الغنيه بالبروتين اللي قلت لك عليها. العلاج الاشعاعي للسرطان وجراحه السرطان، احيانا بيتم ازاله الغدد الليمفاويه دي لمنع انتشار السرطان. السرطان ماشي في منطقه معينه، فممكن لو عدى الغدد الليمفاويه يبدا ينتشر في الجسم كله، فاحنا احيانا بنقفل او بنزيل الاماكن دي علشان نمنع من انتشاره لا قدر الله، ربنا يعافي الجميع طبعا. اضافه الى طفيليات زي الديدان، احيانا بيكون اقل شيوعا شويه ودي بتبقى حالات وراثيه. طيب ايه هي عوامل الخطر؟ مش اسباب، ولكن لو واحد عنده الحاجات دي يبدا ياخد باله، زي التهاب المفاصل الروماتيدي، كنا عملنا حلقه كامله عن الموضوع ده، سيبك تلاقيه هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف. او عندك وزن زائد او سمنه او كبار السن. طيب دي عوامل خطر واسباب. ايه هي بقى المضاعفات اللي انا لو ما عالجتش الموضوع ممكن اشوفها؟ اولا التهاب في الجلد، تعفن في الدم او سبسس، عدوى في الدم، تغيرات في الجلد، وسرطان. طبعا علشان تحمي نفسك من المضاعفات دي، الحاجات الخمس نقط دول، حل تجنب المضاعفات انك تمنع ان الجزء المصاب بيكون منتفخ. فانت تمنع ان يحصل له خربوش مثلا، او انه يحصل فيه قطع او يحصل فيه اصابه، لان المكان ده ما شاء الله حيوي جدا، فانت لو حصل لك اصابه ممكن عدوى تدخل وتعمل لي مشكله. طيب ايه العلاج؟ مفيش علاج بشكل اساسي للموضوع ده، احنا بنقلل الورم ونقلل المضاعفات، اضافه ان ممكن يحصل لي التهاب في الجلد، فده بيكون ليه مضادات حيويه الدكتور بيوصفها لك، بيوصف لك الدكتور مضادات حيويه لحمايتك من الموضوع ده، وضمادات ضاغطه او ملابس ضاغطه عن طريق مثلا شراب معين بيتلبس، رباط ضغط بشكل معين وضغط معين بيتعمل بيوصفه لك برضه الدكتور، اضافه الى بعض التمارين اللي هقول لك تعملها. يلا نشوف التمارين. مبدئيا بالنسبه للتمارين، بتنام على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، وتبدا تخلي ركبتك تروح لاقصى الشمال واقصى اليمين، ني رولينج. الركبتين بيروحوا لاقصى اليمين واقصى الشمال، بروح وبرجع كده مره، بروح وبرجع كده مره، بتعمل الموضوع ده 12 مره.
بالنسبة للتمرين التاني، بتقعد على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، وتبدأ ترفع وسطك لفوق على قد ما تقدر. مش عايزك تعمل الموضوع بسرعة، بتطلع بالراحة وبتنزل بالراحة. طلوعك ونزولك يعتبر مرة. بتعمل الموضوع ده 12 مرة 5 مرات في اليوم. طبعا كل ده تحت إشراف الدكتور، مش بتعمله لوحدك زي ما قلت. التمرين اللي بعد كده بنقعد ونبدأ نسحب رجلينا علينا ونفردها للآخر. بنسحب رجلينا كأننا بنزحلقها لينا على قد ما نقدر ونرجعها تاني. زحلقتنا لينا ورجوعها يمثل مرة. بتعمل الموضوع ده 12 مرة. التمرين اللي بعد كده بنكون واقفين عادي خالص وكأننا بنعمل مشي في المكان. بتبدأ ترفع رجليك سنة سنة من على الأرض، وبتعمل الموضوع ده 10 ثواني 12 ثانية مثلا. تمام ومفيش صعوبة فيه. بتبدأ تصعبه، رجليك أو كعب رجليك بيعلى للآخر بالشكل ده. لقيت ان الموضوع صعب ومش عارف تعمل التمرين بشكل كويس، بتسند على كرسي وانت بتعمل التمرين. مبدئيا لازم اقول لك نقطه مهمه على التمارين دي. التمارين دي انت تعملها طبعا تحت اشراف الدكتور، ما بتعملهاش من دماغك كده وخلاص. مش عندك الموضوع بتعمله، دي هوم بروجرام تعملها في البيت. انت رحت كشفت وحللت وعرفت عندك ايه وخدت العلاج وظبطت نفسك وعالجت نفسك وكله تمام. وتمارين البيت ايوه انت بتعملها معايا هنا، مش ده العلاج الكلي. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي اخصائي التغذيه العلاجيه. ما تنساش تتابعني على الانستجرام وتسالني اضافه ان في قناه كوره لتحليل المباريات تقدر تتابعني هناك. بس كده، سلام عليكم. السلام عليكم. تورم في الانسجه ناسج ايه؟ السلام عليكم. تورم في الانسجه الناتج عن تراكم السوائل الغنيه السلام عليكم. تورم في الانسجه الناتج عن ترسب ايه؟ تراكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تورم الانسجه. احساس. هركز.